السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اتوارق يا محاينك في ال R-Line، يا محاينك راه كوكب كوكب يا جدك كوكب. الله يبارك، اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك. الاخضر يا كاشو، تحية ليه وتحية كاع حبابنا وخاوتنا قاده. الله يبارك. توارق في ال R-Line، الشبوب والهبوب، زوج بواقات من تحت باب عزيزي. اللهم صل وسلم عليك. شوف شوف، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شو ذاك الضوك شحال شباب، شوف اروح شوف نضربو طلع منا. الله يبارك. المهم السعر تاعها حبيبي، توارق R-Line Black Style 4 Motion TDI 286 PS 33000 كيلومتر 2021 جونفي تدخل للجزائر. diesel automatique، diesel ما يدخلش الجزائر. 69000 قول 70000 اورو، مليار و400، يمكن مليار و500 هكذاك خوتي، يمكن هكذاك تستقع. صلي عليه. نروحوا لسيارة اخرى ان شاء الله. نضرب الله يدعم خوك. اللهم صل عليك يا رسول الله.